طبعا هواي حكوا على التنظيم وعلى التذاكر وليش ما دخلنا وعندنا تذاكر و VIP وما اعرف ايش. يا اخي، هاي التذاكر اللي عندك هي عبارة عن تزوير، ونعم الله على المحافظ وعلى الدولة انه ما سجنوكم. احمد الله وشكره، مو انه طالع تحكي. وبعدين انت معزب، انت ابو الدوله، احنا عراقيين واطباعنا احنا كلنا نعرفها. انت ابو دولة، شلون يعني ظل تحكي وتسقط على اساس عنده عرس ومسوي لحم قليل؟ انه انا اجي الواد، والله احنا مسوي لحم قليل، والله احنا ما والله احنا مو معازيب. ليش؟ ليش؟ يقول لهم ليش؟ ليش شباب؟ يا اخي، وتجي لدولة الكويت، الكويت يعني جايتنا ثمان دول جايتنا عربية، يعني بس السعودية اكبر من العراق بثلاث مرات. جايني انت بقد الزبير وتحكي على العراق وتحكي على التنظيم. ما يصير هيك. انتم تذكرون من خليتون لواعبنا نايمين بالمطار، المنتخب بالمطار نومتوهم. يا تنظيم تحجون عليه، انتم عندكم تنظيم.